La correction de la première partie de chimie d'examen national 2015 rattrapage. نقرأ les données. L'exercice 1. Les deux parties sont indépendantes. طبعا أنا غندير غير البارتي الأولانية. Les données. Toutes les mesures ont été faites à 25 degrés. pKa égale 4,8. La masse molaire de l'acide éthanoïque est 60. La masse volumique de l'acide éthanoïque ρ égale 1,05 g par millilitre. La masse molaire de la الفيرمون égale 130. طبعا هاد الجوج ما غنستعملوش لأن كاين في البارتي الثانية. Première partie. Pour déterminer la concentration molaire d'une solution acide éthanoïque, on la neutralise par une solution d'hydroxyde de sodium de concentration CB égale 1,5 10 à la puissance moins 2 mol par litre. On ajoute progressivement à un volume VA, attends, un volume ajouté, VA égale 10 ml, d'une solution d'acide éthanoïque SA de concentration CA, mais inconnue, un volume VB de la solution SB d'hydroxyde de sodium, puis on mesure le pH du mélange. La figure suivante donne les courbes pH en fonction de VB et la dérivée de pH par rapport à VB en fonction de VB de ce dosage. Question 1.1. Représenter sur la copie de rédaction un schéma légendré, des dispositifs expérimentaux permettant de réaliser le dosage par la mesure du pH. اوكا الاخوان الشيما هذا غنحيدها ما نحتاجهاش دابا روتيري. الشيما كيفاش كنديرو الشيما اللي بغى الشيما؟ الكيستيون 1 اول حاجه عندنا البوغيت كاين سيبور كيكون شاد البوغيت وعندنا هنايا لاجيتاتور مانيتيك وهنايا عندنا الروبيني وهنايا عندنا البيشير. مزيان كيكون عندنا الالكترود دو البي اش وهنايا عندنا البي اش متر. نجي هنايا اول حاجه هنا كيكون سوليسيون تيترون اللي كيكون عندك هو ان ا بلس اش او موان. هنايا سوليسيون تيتري اللي غيكون عندك هو لاسيد اللي خدامين عليه ا اش، يعني هنايا راه هو اسيد ايثانويك سي او او اش. هادي اش قلنا كتسمى بوغيت غراديي. هذا السيبور، هذا بي اش متر، هذا اجيتاتور مانيتيك مانيتيك. الله يجعل البركه. غندوز الكيستيون 1 2. اش قال لك مولي فيه؟ écrire l'équation modélisant la réaction ayant lieu au cours du dosage et donner ces deux caractères. مزيان يا اخوان، هنا هاد الكاركتير هنايا عندنا الرياكسيون، عندنا الدوزاج، عندك CH3 COOH. هنا اخوان دوزاج كتزيدو اش او موان، ولكن غنديرها بالحمر. ردوا البال، خاص يكون فليش واحد لان الرياكسيون توتال غتعطيك هنا CH3 COO moins plus H2O. لي كاركتيرستيك تاع الرياكسيون، اول حاجه رابيد، تاني حاجه توتال. غندوز الكيستيون الاخر. اش كيقول لي؟ calculer la valeur de CA de l'acide éthanoïque. مزيان الاخوان، هذا سؤال سهل. غنستعمل هنايا لا غولاسيون ديكيفالونس. اش كتقول لي لا غولاسيون ديكيفالونس؟ كتقول لي CA fois VA égale CB fois VBE. Donc CA égale
سي بي فوا في بي او على في ا. مزيان. في ا رجع لي دوني هنايا. في ا عندنا 10 و سي بي عندنا 1.5 10 على بويسونس موان 2. ها هي فين هي 1.5 10 على بويسونس موان 2 وهنايا عندنا 10 مليلتر. ما نحولهاش لان حتى الفوق عندنا في بي غتكون بالمليلتر. غنقلب على في بي ولكن في بي مين كنجبدها ما هادش الشكيل عندنا. انا رجع نجبد الشكيل تاني هنايا. يلا طلع دغيا هكاك. ها الشكيل الاخوان اللي كنخدموا عليه. فينك اجي هنايا. هو هذا الشكل اللي كنخدموا عليه. نكبرو مزيان وغنعاود نحيدو. زيد هنايا. لا بغيتي جبد في بي او هنا عطينا لا ديريفي. هاد عطيك ساهله. غتمشي لهاد القمه وغدير لا بروجيكسيون تاعك نيشان وغتكون عندك هادي هي في بي او. نحسبو 1 غتكون عندنا هنايا بلاتي عليا 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اذا نتا هي كتساوي 10. غنختزل غتكون مباشرة غتكون عندنا سي ا كتساوي 1.5 10 على بويسونس موان 2 مول لتر موان 1. وكنكونو جبدنا الكونسونطراسيون تاع السوليسيون تيتري. مشات هنايا. غندوز للكيستيون الاخر. كيستيون 4 بريسيزي en justifiant laquelle les deux espèces chimiques CH3COH et CH3CO- est dominante dans le mélange. عطاونا هنا الاخوان بي اش وعطينا هنايا في لي دوني عطينا البي كا. الا بغيت نعرف شكون لو بريدومين كنقارن ما بين البي اش ما بين البي كا. كندير واحد لا كومباريزون. الكيستيون 1 4 واقيلا هذا. الكيستيون 1 4 on a pH supérieur à pKa من جهة من لي دوني. دونك الا كانت البي كبر من البيكا كيكون عندنا لا باز بريدومين. لا باز هي فيها المواه تمايا CH3 CO au prédomaine que CH3 COOH. مزيان. غنمشي للكيستيون 5 لو روج كي بوج. اجي ليا لتحت. رجع نقرا الكيستيون. trouver à l'aide de la courbe des dosages le volume VB à ajouter pour que الكونسونطراسيون كيساوي. مزيان. مسائل سهله. عندنا واحد العلاقه في الكور. اون الاخوان اش عندنا البي اش كتساوي البي كا بلس log تاع الكونسونطراسيون تاع لا باز CH3 COO moins الكونسونطراسيون تاع CH3 COOH. قال لك بان هاد الكوسيون هاد القسمه هنايا اللي عندنا. رجع مولاي درت شي خطا. رجع ما عندي ما ندير بكتيه عباطي لها زيناك. اوكي انولي مازال عندنا ما نديرو بها. اذا عندنا هادي كتساوي 1 عفوا ماشي 0. اذا شحال غيساوي لوغ دو 1 غيساوي 0. غتبقى عندنا هنايا البي اش ايكال البي كا كتساوي 4.8. اذا كتساوي 4.8 باش نجبد الفوليوم سهله. كتمشي لا كورب عندك كتشوف 4.8. هنايا عندنا هنايا 4. اذا 4.8 عندنا هنايا. ها هي فين هي غتهود نيشان تقريبا. انا درت عوج. اذا غتكون عندك 5 مليلتر. دونك الاخوان من لا كورب غادي نلقى ابخي البروجيكسيون غادي نلقى في بي كتساوي 5 مليلتر. هادي او الفيغور. هنا فيغور هذا نشوف هنا فيغور ما دايرش هنا فيغور. المهم لا غراف لا كورب اللي عندنا تمايا. هذا الاخوان كل ما يخص الشيمي اللي عندنا هنايا. ولا تنساوش لينا هاد
هاد جيم وهاديك ابوني. الله يرضي عليكم، اجا حشومه انك تدخل تستافد شويه وما دير والو. يلا السلام عليكم.